فرجيكم عن نعمة نحن ما حاسين فيها، نعمة ولا أروع منها، ورح أخذكم ورجيكم مناظر بحياتكم ما شفتوها. شرفوا معنا، خلينا نتفرج شو في بالفيديو. اقسم بالله منظر، تفرجوا ما أحلى المنظر، شوفوا المي، شوفوا الخضار، اللهم صل على سيدنا محمد. هذا أجمل مكان بحسه بكل سوريا، أكثر مكان برتاح فيه، هذا أكثر مكان برتاح فيه. تعالوا معي حاخذكم عن قرب تشوفوا المي، تعالوا معي، تعالوا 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 تفرجوا على المنظر، والله شيء مش عادي، يفتح النفس، ترتاح نفسيتك من كل الضغوطات تبع الغاز، تبع المازوت وتبع البنزين، تبع الاكل وتبع الشرب وتبع الغلا، اسعار وتبع كل شيء. حقول اللهم صل على النبي. هذا هو المكان اللي كل الناس المضغوطة تجي عليه، بترتاح نفسيا وبترفه عن نفسك، بتحس حالك عايش بعالم ثاني. والله العظيم مشتهي كل الناس والمتابعين عندي على الصفحة يجوا يعملوا زيارة للمكان، يوتكية أو عين الخضراء. هلا وقت اطلع عليها، مو بعد شهر لبعد شهرين، لأنه هلا المي مثل البوز، مي بتطير العقل. شفتوا المنظر هذا؟ والله انا هلا من 7 الصبح هون بهذا المكان، من 7 الصبح. بنصح كل حدا حابب يجي يعمل زيارة لهالمكان، مي باردة، خضار، ومنطقة كثير حلوة وشعبية، ما غالية ورخيصة وكويسة، اسمه نبع الجوزة، اسمه نبع الجوزة، منطقة شعبية مصاطب، بس المنظر يعني اقسم بالله فائق بالجمال، يعني قد ما بقول لكم حلو اكثر. ما بينختم السيران الا باكلة مشاوي، اما شي شقف او كباب خروف او جناح او فخاد، المهم يكون في شيء عم يشوي عم يهوي. يقبرني الله الدجاج. شوفوا لي على هالمنظر، يقبرني الله، يقبرني الله، لك دخيل الله هالمنظر، ان شاء الله تدوبروا قلبي. صفي صف هيك، شوفوا ما احلاهم هالكبابات.